Guys، شايفين هالقعدات اللي هون، الباولين اللي بالمسبح، هدول اللي محطوطين بالمسبح، وهذا ال design الكبير، okay، وكله الكنبايات. طبعا انت فيك تختار اي نوع بدك اياه. شايفين هدول كلهم كلهم من عند زاي Events. والله الابداع اللي عملوه كثير حلو، اللي عملوه كثير شغل حلو. Wow، يعطيكم الف عافيه، الشغل بجنن كله، حتى الباولين هدول اللي بالبحر انا كثير حبيتهم، ف thank you. حتى الكراسي والله، شوفوا شوفوا هدول ما كانوا، انا كنت خايف من الاضاءة انه ما تكون حلوة على التصوير. شوفوا ركبوا الاضاءة كلها full. شوفوا حتى الكيك سكر نباتي من عند سكر نباتي. الله، حتى هدول. Wow، يعطيكم الف عافية والله بجننوا. Thank you. شوفوا لي الطبخة يا رباه، هاي أطيب أكلة مغربية عندي هاي. كل يوم مين عنا؟ سارة، أم سارة وعدايلي. يا هلا والله، كيفكم؟ شو الأخبار؟ نورتونا. واللي بيسموني عمو، شي يوم حشقكم نصين. شوف هاد، شوف هاد. وهاد هذا الصوص. ولك ولك، حاج حاج تنطنط ولا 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 ولا. عم يعملوا الترند هذا اللي بيعمل. Okay، عجين كيف حتسلم؟ ايوه يلا تعال. Boss player was even getting hot. Hey, to my nigga Pac. Live my life as a thug nigga until the day I die. Live my life as a boss player was even شنو انا جاوب؟ انت منو؟ شنو من ثلاثة؟ عدد لي اياهم. طب يعني عادي على فكرة، مو عيب انك انت عامله حبيبتي انا لو مسوي 10 حقول لك مسوي 10، بالعكس اسويهم محتوى وحلل ام ابوهم. لا نور ولعتها معلم، لازم تحضروا الحلقة. يعني انت والزمن وغيث وسارة علي فشلت فشل بعيني. شنو السالفة غيث؟ قلة احترام ما بدنا، صريخ ما بدنا. Okay، لما يصير عندي عيال ورجل بالبيت ساعتها تعال كلمني. خلص شل، لسه ما بلشنا البرنامج والله. يعني بما انه انت قلتي بتعرفي تنظفي، فشو رايك تجيبي المحمي وتنظفي لنا شوي هون؟ انا ست بيت فاشلة نسيتي؟ Okay، في كثير ناس بيقولوا انك عامله عمليات تجميل تاعي. والله ندمت على الساعة اللي عرفتك فيها. شنو دراما دراما.